عالسلامة الناس الكل. فرحان برشا اللي معانا اليوم ان انفيتي اكسبسيونيل. معانا راضي الجعايدي، سي اون ليجوند في الكورة بتاع تونس، l'un des défenseurs qui ont marqué l'histoire du football tunisien. هز لي تيتر اللي نجموا يتهزوا الكل مع الاسبيرونس. الاسبيرونس مش كيبتي، ما بيسالش نشجعوا نشجعوا لي زيكيب الكل. تحيه للزيكيب تاع تونس الكل، نوتامون ليسبيرونس والإيطوال équipe. Merci Ravi اللي قبلت الدعوة نتاعنا. Ça fait plaisir, Salem, surtout pour te soutenir et pour surtout معناتها pour entamer quelques sujets اللي هما توا في الساحة. Euh, donc, plaisir à moi, merci à la présentation. إن شاء الله نعملوا دردشة حلوة ونحكيوا على Merci. حاجات qui intéressent les gens إن شاء الله. إن شاء الله. راضي، أنا عملت الكوتشنج روم. سي ان كونسيبت اللي نستدعى فيه العباد اللي أنا نحس they can inspire people. معناها نستدعى العباد اللي they inspire me ساعة قبل كسالم وككوتش، ونحس اللي هما they can inspire others. ينجموا يعديوا للعباد حاجات، ينجموا يعاونوا العباد باش يخموا خير، ولا باش حتى يفهموا اش معناها نجاح، اش معناها كومبيتيسيون، اش معناها لي فالور الكبار نتاع الحياه. ميرسي مره اخرى اللي قبلت دعوتنا. دونك الراضي هذه تقديمنا ولا ليدي اللي عندنا على راضي. كيفاش راضي يرى راضي، مش كيفاش نحن نراو راضي. C'est une question très compliquée. Peut-être تدخل فيها حتى البسيكولوجي سالم, mais je pense que Radi, c'est quelqu'un de très engagé, عايش des valeurs كيما الناس الكل. les valeurs خارجين ولا جايين من داخل. les valeurs هذوما جايين من داخل, les valeurs هذوما ils sont basés par rapport à mon vécu وانا صغير. donc une des valeurs c'est la famille, une des valeurs c'est le succès, une autre valeur c'est معناتها resilience, never give up. فهمت, jamais je lâche le coup. والباسيونس خاطر اسمي راضي ديما راضي. دونك نرضى على العباد, ميم سي ساعة يعملوا لي هكا, يعملوا لي شويه خايب, نرضى شويه. دونك كل واحد عنده المونتاليتي نتاعو بارابور سون فيكو. الفيكو نتاعي انا سيتي با franchement c'était pas facile على خاطر je me suis trouvé tout seul combattant à l'âge de 12 ans وقت توفى بابا. donc ça m'a marqué. وتعرف اللي معناتها l'absence parentale elle est très très importante pour un garçon. امي تعبت ياسر pour que je sois plus ou moins équilibré باش نجم نكمل نتشيفي معناتها الباركور نتاعي. فهمت. Voilà, c'est ça une petite présentation. Donc, j'espère que c'était un peu clair. لا كلير على الاخر، وميرسي على السبونتانيتي. راضي، انا واحد من الناس جيتي فان برادي. تعرف اللي في تونس، انا كنت نلعب اكيب ناسيونال، وراضي انت من الجينيراسيون اللي قبلي شويه، اكبر مني شويه مش برشا. انا حجمت هكا الشيب ما يظهرش. على الاقل على الاقل حجمت اليوم. صغرتني شويه. دونك كنت فان برادي. علاش كنت فان برادي؟ على خاطر راضي كان ان نوم دو كولور. معناها راضي كان يمثل الاقليه. راضي من الاقليه اللي ريناهم نجحوا. الى ريبريزونتي الاقليه هذيك، نجم نقولوا حتى الاقليه العرقيه. معناها اون ايتون بلاك تونيزيان ما شفناش برشا دي بلاك تونيزيان اللي وصلوا، اي سورتو واثقين برواحهم. لاسونسيون تاع راضي كانت في عقلها واحده واحده، وراضي il était toujours calme, il était toujours là. ما ريداش حتى
خروج على الموضوع على اليمين وعلى اليسار مع راضي. دونك انا كبلاك تونيزيان كنت مغروم بيك، وسورتو عاد سي راضي ولينا نشوفه في التلفزه. اتذكر وقت اللي في المسلسل في مكتوب عملت ديزاباريسيون في مكتوب، سيتي حاجه ما فماش برشا دي زوم دو كولور اللي تعدوا في التلفزه. كيفاش انسان دو كولور ينجم يكون عنده الثقه هذيك الكل ونجم يتعدى الراسيزم اللي نجم نقولوا اللي هو موجود في تونس؟ شوف معناتها باش نوصل لك وباش نوصل للعباد اللي تسمع فينا اللي حياتي ماهيش سهله ياسر، avec plein de problèmes واللي دايرين بيا ils sont en train de subir ces problèmes là. اليوم انا ما نجمش نوقفهم، ما نجمش نحيهم، mais j'essaie de les au moins minimiser ou essayer معناتها de les surpasser, y compris معناتها الفاميليا نتاعي. Comme étant jeune enfant noir، الحاجة الوحيدة اللي سلكتها لي سالم هي الباسيونس. وفما حاجة أخرى كما قلت لك معناتها أنا la seule différence qui a fait معناتها بيني أنا وبين les joueurs في اللاج نتاعي أنا في 14 و 15 و 16 و 17 اللي هو âge très délicat في الفورماسيون. j'étais patient, j'étais correct. معناتها كانوا فما برشا ملاعبية أكبر مني أنا وخير مني أنا 3-4 fois. الجينيراسيون اللي طلعت منها أنا y avait des joueurs meilleurs que moi. La seule différence اللي أنا j'étais committed معناتها j'étais très concentré في السوجي نتاعي. ما لعبتش بالكارير نتاعي. j'ai toujours pris معناتها ma carrière au sérieux malgré il y avait beaucoup de challenges. تعرف معناتها bon peut-être j'étais un peu chanceux اللي هي برشا عباد تقول راه ديجا عادي لي شونسو ماهوش ملاعبي peut-être. اما باش نقول لك حاجه، الملاعبي راهو مش كان في ساقيه. ابسوليومون معناتها سي بروفو معناتها سيانتيفيكمون. كان تحب الملاعبي مش كان في ساقيه. وانا تو دخلت في الديفلوبمون نتاع الملاعبيه، عملت قريب 10 سنين في ساوثامبتون، نعرف معناتها الديفلوبمون. دونك تونس نحن مشكلتنا la seule chose qu'on néglige في تونس اللي هي très importante في الديفلوبمون هي البسيكولوجي. فهمتني؟ دونك كي ترجع للايمات نتاعي، انا اش صالي الملاعبي باش تبدل له المونتاليتي نتاعو وتحطه في الطريق، ولا الانسان بصفه عامه ان جون. فما حاجتين، يا يصير له ان شوك معناتها شوك ناتوريل كيفي انا بابا توفى، لقيت روحي وحدي وجو مسي تروفي à l'âge de 12 ans. مازلت نحب نلعب، مازلت نحب نفدلك، مازلت نحب نحكي مع صحابي في فازات هكايا، فهمت شنو، نخرج مع بنات وكذا كذا. لقيت روحي اول واحد من الفاميليا قال لي انت تي لوم دو لا فامي تاعو. عملت هكايا، بديت مش معناتها لوم دو فامي معناتها نجيب فلوس، معناتها لازمني جو سوا تري سيريو في ليدوكاسيون تاعي، معناتها لازمني نفركس بوتيتر التيرناتيف اخرى اذا. دونك حاجه. وثاني حاجه pour influencer un jeune لازم عنده un entourage bien défini. فهمت كيفاش؟ الانتوراج هذا يخدم كلهم في نفس لوبجيكتيف اللي هما تو باغ اكزومبل في الاوروب. يقول لك لابروش نتاعنا هويليستيك، معناتها كي فورم tous les corners. لي كومبارتيمون لي كورنر اللي حكينا عليهم، بسيكولوجيك، تكنيكو تكتيك وسوسيال ولا بسيكولوجيك. فهمتني؟ دونك pour un jeune normal معناتها مش فوتبولور، les parents, la famille, les amis, l'école، فهمت l'éducation، فهمت ولا الديفيرتيسمون نتاعو، هذوما كلهم فهمت اللي نحن on néglige beaucoup في تونس malheureusement. on donne pas beaucoup معناتها d'importance، واللي هما قاعدين ينفلونسيو في لي جينيراسيون نتاعنا y compris ولادنا، فهمت في تونس. دونك انا لقيت روحي في البريود هذيك ناتورالمون، فهمت ناتورالمون في اللينيا وحدي. معناتها حتى كي مشيت لتونس في الاسبيرونس وليت معروف وعندي كرهبه وكذا، نمشي بوب يلقاني في اللوتوروت نعمل في الفوتينغ نتاعي، ما لقانيش في بواطه. فهمت؟ نمشي الاولاني مع الله يرحمه الهادي برخيصه نعمل طرح باسكيت، ومن بعد نمشي نعملوا مسكولاسيون، قريب نكمل مسكولاسيون اللي يجيو. احنا ديجا
حاضرين déjà باش نبداو حاضرين. نترينيو. دونك هذوما سكي في معناتها لا réussite نتاعي c'était pas chance. مم. J'ai beaucoup souffert, j'ai beaucoup souffert. على خاطر يجيني انترونور انا في الليل ويقول لي سالم، يقول لي راضي راك باش تلعب غدوه، والغدوه في الصباح ما نلقى روحي اوت ما آه. نلعبش. سي سوفرونس مع كي تحكي مع جون دي 18 19 مازال ما عندوش حتى كونسيي، ما يعرفش كومون يفوا لي وحده. شوز. تعمل له فازي كيما هذه اش يعمل؟ يمشي يشرب يتكيف يسهر يتشمت في روحه، يلاش. فهمت؟ يلاش سورتو على لون تيغ. دونك انا اش عملت؟ انا نمشي نعمل كعبه غرت ونلبس التوني تاعي ونمشي نشد لوتوروت، فهمت؟ آم، آه، لين جاتني لوبورتونيتي، كي جات لوبورتونيتي لقيت روحي حاضر، فهمت؟ ولوبورتونيتي نتاعي جاتني مع بعضها معناتها ليسبيرونس وليكيب ناسيونال. ليسبيرونس في ان كارت دو فينال، نو سامحني، في دومي فينال في المغرب على البنك واستحقوا لي لقاوني. دونك دونك البريباراسيون الكل هذيك واللي عملته انا ناتورالمون تحضير، وتشمت في روحي بالجري وبالبريباراسيون لقيته من بعد. بالفيزيك لقيته، فهمت؟ توا وليت نقري فيه بلوز موا، وتوا نعرف كومون سا سابيل وكومون لي زابروش اللي نحكيو عليها كلهم توا نعرفهم. كنت جو مو دوموند شنو اللي صار، توا وليت نعرف علاش نحكي عليهم. دونك سي تري امبورطون كي ترجع توا للكوتي معناتها مينوريتي سالم، والكوتي معناتها راسيزم. في تونس نحن الراسيزم تاعنا il est un peu vicieux, il est un peu différent على الراسيزم تاع توا الانجلترا كي مشيت ولا توا في امريكا اللي موجود فيه هنا. il est un peu différent. حتى les noirs tunisiens on accepte le racisme tellement on l'accepte, on le vit. يظهر لنا عادي، اجا كحله اجا بيك يعليك ونحن فشيخين عليها صاحبي هذاك وجوي، فهمت كيفاش؟ دونك هذه حاجه. فما حاجه اخرى، جيتي با اكسبوزي انا للراسيزم سالم، خاطر جيتي دار خدمه دار ايكول. ما حطيتش روحي برشا معناتها في دي سيتوياسيون نتاع راسيزم، سوف وقت كي وليت كي نطلع ورادج عادي، فما عباد تغزر لي تقول لي شنو تبي وعليه، فهمت؟ ابخي تو بون هذه نسمى تنجم تاخذها زاد من كوتي غيره ولا كوتي اي ميشانستي غراتويت بون جيتي با اكسبوزي كيما بوتيتر في ظهري، بوتيتر عباد قالت سمعت برشا معناتها عباد قالوا سمعوا راسيزم معناتها ويجيتي اكسبوزي ديريكتومون معناتها لو راسيزم اللي هو موجود عادي في تونس. معناتها لا فما لا لوا تحميك، لا فما gouvernement il fait attention à ces choses-là، لا فما éducation معناتها كي يقولوا raise the awareness معناتها كي تفيق شويه العباد، تفيق الصغار العباد. بتاعنا. لا في تلفزه لا في راديو لا في ريزو سوسيو، ما عندنا حتى شيء كي دون سا. دونك حتى عندنا دي عباد دي بلون اللي هما ماهمش راسيزم، اما يقولوا في حاجات نتاع راسيزم اللي هما في بالش بهم، كي تقول لهم يقول لك والله سامحني ما في باليش. دونك راهو مشكلتنا اللي فما معاها ignorance، فما arrogance زاد شويه، وفما غيره شويه من الغيره من هكا من اربع كعبات. مش ما نحكيش نحن اللي نواغ تونيزيان نتاعنا والمينوريتي نتاعنا، امشي للسود وشوف الحاله نتاعهم كيفاش. ابسوليومون. على خاطر اون غالير و سي لو طون باش الجوفرنمون معناتها يغزر للكوتي هذاك، يغزر للفئه هذه ويغزر للعباد اللي عندهم ان بوفوار ينجموا يعاونوا البلاد كيما هما حاسبين رواحهم تونيزيان. تونس تحسبهم توانسه وتدخلهم وتنتجريهم في الليغارشي. ما حاجتيش انا تحطني بركه في السكول وتلاها بيا حاجتي معناتها تدخلني في الليغارشي. وقتك تحط ادفيرسمنت معناتها بوبليسيتي في التلفزه، قري صغيرات وقول لهم راه فما عندنا كحلين وعندنا معناتها عباد فهمتوا لا كي ديما يضحكوا ديما عاملين جو مالغري، فهمت كيفاش ويفون بارتي دو لا سوسيتي ودو لا كولتور تونيزيان وجايين من الافريك. باهي ابخي تو جايين من الافريك، اون افريك خاطر في تونس عندنا حاجه زاد ماناش قابلين واحنا في الافريك. نو المغرب العربي ونور افريك، نو الافريك، فهمت؟ دونك ودخلنا في ليدوكاسيون. احكي على ليستوار نتاع
les Africains كيفاش دخلوا لتونس واحكي على التونيزيان اللي تولدوا في تونس واحكي كومون معناتها on s'est intégré وكومون كيما اللي تحكي على les Romains ou les Carthagins ou les Berbères ou كل شيء ça fait partie ça fait partie de l'histoire tunisienne où il faut entamer ce truc là malheureusement مازلنا بعد شوي ان شاء الله هذه تكون معناتها الديبي نتاع جورج فلويد الاخرانيه البريود الاخرانيه فيقت شويه فهمت فيقت شويه العباد في العالم كامل الحقيقه مش كان ريناك راضي في الكونتكست هذايا حسيتك ملي مشيت لامريكا حسيتك تتكلم اكثر معناها انا بيدي كتونسي متبع في راضي وفان براضي حسيت راضي يتكلم اكثر حسيت راضي حط روحه شويه ريتك تكلمت في موزايك ريتك تكلمت معناها وين تلقى فرصه تتكلم على الراسيزم اسكو امريكا بوتيتر سيتي ليليمون ديكلونشور نتاع اني القدام خاطر تحب ولا تكره اذا كان باش نشوفوا توا نحن شكون القدام كتونيزيان دو كولور اللي نجم يهز لو فلامبو ويقدم ما عندناش برشا شوا معناها اللي يوليك ربي c'est un point très important سالم على خاطر peut-être توا انا وصلت لاج نتاع maturité و je peux m'exprimer معناتها واحد اما راه عندي التخمامه هذه عندي مليانه في تونس فهمت مليانه في تونس سمعت quelques collègues ils ont eu des problèmes de racisme direct باش ياخذ امراه بيضاء قالوا له لا انت كحلوش فهمت انت بيك وعليك فما وصلوا حتى قالوا له برشا كلام معناتها غلط ياسر فهمت غلط ياسر ومش باهي معناتها سبب حتى معناتها اندوماجي دي بروبليم مونتال فهمت كي مشيت لانجلترا بديت نفهم مش معناتها الانكونشس بايس وليت نفهم مش معناتها يخلقوا سيستم باش يخليك ديما اون با ديما لوطا ديما ما عندك حتى شانس فهمت ولا باش تطلع باش تكلمي روحك كاكسبير كعبد تالونتيو في الدومين نتاعك كي جيت لامريكا شفت لاغريسيفيتي الحقيقه وشفت معناتها كيفاش معناتها يسون تري يقولوا بوليتيكلي معناتها واحد كوريكت اما تحس بالميشونسيتي دونك بالنسبه لي انا اوني 2020 سنه 2020 انا 2020 معناتها ابار معناتها اللي انا تعديت باركور معناتها صعيب شويه وباركور هكا فيه دي تشالنج اما عندي ولادي عندي 3 صغيرات فهمت وكلهم وديميتيس فهمت معناتها عندهم بارتي كبيره ياسر معناتها من الراسين نتاعهم و comment ils vont معناتها vivre dans un monde اللي فيه المشونسيتي هذه وفيه معناتها لو بروبليم هذا دونك حاجه ثاني حاجه il faut qu'on parle j'ai pris la décision de parler وكما قلت انت اي opportunité باش نتكلم باش نقول لا فيريتي ماش يهمني على خاطر اللي شفناه ديرنيمون سي شوكون سي شوكون معناتها انت توا كيما قلت لك 20 مازلت تشوف عباد تجريسي في عباد دو كولور على خاطرهم دو كولور فهمت كيفاش يانا ماخ في تونس encore on est pire توا في الانجلترا وفي امريكا عندهم لي نوار ولي مينوريتي عندهم دي باز وعندهم دي اسوسياسيون كي لي سوتيان عندهم لي مويان عندهم دي اكتيفيتي يعملوا فيهم فما بوكو دو شوز في تونس ما عندناش إلي طون في تونس عندنا quelques hommes de couleur des businessmen عندنا لي دكتور عندنا لي محامين معناتها تحكي على نيفو كولتورال كبير ياسر عندنا لي سبورتيف فهمت ولا في لي سبور الكل مش كان في الفوتبول عندنا دي سبورتيف ونيفو نتاعهم معناتها كولتورال باهي يلزمنا نقعدوا مع بعضنا ونحكيو يلزم نحكيو ونفيقوا العباد الخاطر كل واحد منا عنده عباد يتبعوا فيه عنده دي فانز نتاعو كان مش دي فانز عنده انفلونس في حاجات اخرين دونك يفو فايق انا ما نقولش تونس كلها راسيست نقول فما كالكوزان فما فئات فهمت ما يحبوش فما فئات ما يحبوش دونك فما حاجتين نفيقوا العباد اللي ماهمش فايقين
ونخطيو العباد اللي ما يحبوش باش نبدلوا القانون. على خاطر فوالا معناتها قانونيا مم. وسوسيال، فهمت؟ باش العباد باش تونس باش تبدا نفيقوا. باش تبدا تونس معناتها بلوز اكيليبري، وتبدا ما عندناش مشكل في هذيك. وقتها نوليو نعرفوا، وقتها نبداو نشوفوا عباد ينجموا يوصلوا معناتها في الهيرارشي سورتو بوليتيك تونيزيان. انت تو شوف البوليتيك سورتو من 2011 نقولوا نحن ليبرتي ديكسبرسيون وديمقراطيه وكذا ومنا اما تحب ولا تكره مازلنا قاعدين ونكسكلو معناتها برشا فئات. لي مينوريتي. فهمت كيفاش؟ برشا فئات. فهمت؟ سورتو لي فئات الكوريكت. فهمت؟ احنا من لي فئات الكوريكت اللي معناتها ناتورالمون دوا اتر معناتها انتيغري في لا سوسيتي تونيزيان، وما غير من نطلبوا راهو معناتها ماشي مزيان. فهمت كيفاش؟ دونك فوالا بالنسبه لي انا معناتها انا جي بري لا ديسيون. عندي برشا دي كوليغ شو اون تران كي دانفلونسي، ما فهمتش شنو اللي وقف فيهم. فهمت كيفاش؟ نفس العمر بتاعي، نفس البوفوار، معناتها نفس الكونفيونس، نفس الكونفيونس، نفس الانفلونس. معناتها كي نقول حاجه صحيحه العباد باش تتكلم، باش نقول حاجه غلطه العباد تعطيني الكلات. فهمت؟ دونك ينجموا يكلموا، وهذه حاجه صحيحه ياسر. شفنا معناتها العالم اللي كون تكلم يفو سي لو طون دو بارلي. ما نجموش نقولوا نفسي ونخمم كما انا ما يهمنيش هاكا عندي خدمتي، ولا انا بيزنس مان خدمت على روحي تعبت عندي الفلوس ما يهمنيش في الكحلين الاخرين. نو il faut faire des activités, il faut amener tout le monde ensemble, il faut qu'on parle. شكون يعرف شنو هما لي بروبليم نتاع لي نوار تونيزيان في تونس؟ حتى حد. خاطر ما تكلم عليهم حد خاطر ما تكلم عليهم حد. امشي للسود. انا معناتها عشت بريود كبيره في جيبس. فهمت؟ عملت 5 سنين في جيبس حتى 6 سنين. فهمت كيفاش؟ لو بروبليم تاع لي جون في جيبس اللي نفكروا نتا ما كملوش القرايه. علاش ما كملوش القرايه؟ مش على خاطر معناتها ضايعين وصايعين وما يحبوش باش يوكلوا فاميليتهم. بو هما تعبين مرضى ما نجموش يخدموا، لازم يخرج يخدم في ليجي ميكانيسيان كذا. كومون تو فو كو معناتها ولا وعلاش كان المينوريتي كان هذوما معناتها لو نومبر الكبير علاش كان هذوما. فهمت؟ دونك يفو شيرشي les Américains ou les Anglais surtout عندهم les stats. عندهم les nombres، يعرفوا شنو هو صاير، شنو هو le problème. فهمت كيفاش؟ وغاديك il passe le message au gouvernement. peut-être le gouvernement هو عامل les stats، غاديك يحط un plan, une stratégie pour aider معناتها ces trucs là. وكما قلت لك معناتها ديما il faut avoir des leaders معناتها في المينوريتي qui peuvent معناتها être en charge و se battre ونسكت طبعا. هما اللي يبداو. اذا انت تكسكلو معناتها les minorités من البوليتيك comment on peut معناتها s'exprimer. Le gouvernement il doit penser à ça, c'est très important. ما علاش انا يحكيوا على مجلس النواب ويحكيوا على يحبوا هما طونكم فماش معناتها quelqu'un qui représente les minorités. فهمت؟ نوار في تونس ما تنجمش تكون راهو ترانسبارون كوريكت، ما تنجمش. فهمت؟ خاطر تونس ماهيش هذيك تونس اكبر من هكاك. اوني ملتي كولتورال في تونس ديجا على باز معناتها، وعندنا بوكو معناتها دو فئات معناتها جايه من باك جراوند كبير ياسر. دونك يفو معناتها entamer ce sujet là où il faut prendre des décisions صحاح pour avancer. نراو اللي راضي سي بون ظهر لي شاد الطريق. انا شيء يفرحني. شيء يفرحني خاطر موضوع مهم ياسر. وديما كي نراو انسان اللي هو انفلوون اللي العباد التوانسه يثقوا فيه واللي يحبوه هو اللي يبدا. انا متاكد اللي الكوميته هذيك تكبر والعباد ينجموا يتحركوا ونجموا بدلوا حاجات. شنو امورك في امريكا ساعه نرجعوا للكوره للكوره وللكيب. نرى في الريزولتا ماشيين الحمد لله لاباس. شنو امورك في امريكا بعد الاكسبيريونس نتاع الانجلتير وبعد اللي نذكروا العباد اللي يسمعوا فينا اللي هزيت الشامبيونشيب كمان الموان 23 مع
ليكيب مع ساوثامبتون اللي هي تتسمى من اكبر لي سون دو فورماسيون في الانجلتير. دونك بعد هذاك وين باش يمشي بون انا عندي هكا ديما الناس الكل تحب الكوره وتحب رادي تعرفوا نحبوا نراوك ان شاء الله في الانجلتير ان شاء الله نهار تريني. اما توا هك في امريكا شنو الامور؟ L'humour, alhamdoulilah, pour le moment, en termes de performance ou résultats, يظهر لي فما برشا فئة من توانسة ولاو يتبعوا في هارتفورد ما كانتش في الخريطة جملة. دونك حاطيناهم في الخريطة. الحقيقة ما نحكيش على روحي برك، حتى الستاف اللي يعاونوا فيه البو نتاع ستاف. فما برشا تشالنج لهنا، مي راضي كي جا لامريكا جا كونفيون، عنده الباز، عنده الفولونتي باش نوصل المخير، فهمت. دونك جيت لامريكا بور هكايا سنتير بلوس معناتها تعلمت برشا الحقيقه في الانجلتير، وما لقيتش لابورتينيتي نتاعي بوتيتر في ساوثامبتون. حبيت نمشي نشوف روحي à l'extérieur, est-ce que je suis prêt. والحمد لله c'est confirmé que je suis prêt معناتها d'entamer niveau اكبر. وان شاء الله معناتها je travaille pour ça. Je dois être participation, je dois être stratégique ou je planifie معناتها باش نجم معناتها plus ou moins réussir mon objectif. كي ترجع للobjectif برشا حكيت برشا مرات، قلت انا الobjectif نتاعي نلعب مش خاصك نلعب راني في البريمير ليج، نعرف سي ان اوبجيكتيف تري ديفيسيل وكبير ربي. اما يقعد كبير. توا كنا نحكيو معناتها على بوين تري امبورطون، ما نجمش نبدل قصتي دو 1 دو 2 ما نجمش نبدل الباك جراوند نتاعي، لوريجين نتاعي. دو 3 فما برشا كومبيتيسيون معناتها على لي بوزيسيون نتاع البريمير ليغ، والسيستيم اللي تري ديفيسيل. Donc il faut s'en surpasser في التخوا هذوما. L'objectif يقعد ديما معناتها جو ريسي une carrière d'entraîneur في بلاد معينة. تنجم تكون أمريكا الMLS، تنجم تكون الانجلتير، كيما تنجم تكون ما نعرفش انا لازي في اي بلاصه. توا كنا نحكيو فرنسا، نحكي بالفرنسي ما عندي حتى مشكل، فهمت. سي با فاسيل بور ان تونيزيان نوار معناتها ديكزيستي مع الكبار، مالغري اللي ورينا شويه في الفوتبول، ورينا شويه نجم نوصلوا. دونك انا ذاك اللي الامل اللي ماخذه من اللي طلعت جوار من تونس، مشيت لعبت في البريمير ليغ وجي معناتها je me suis exprimé معناتها comme il faut, malgré مشيت مخر شويه في كاريري. donc comme entraîneur j'essaie de faire ça. bien sûr حتى en considération سالم كما قلت لك ma famille, je veux pas que ma famille معناتها souffre beaucoup وقت اللي انا نجم نعمل حاجات اسهل، فهمت. اللي هو ما نحبش نوصل له الحقيقه، ما نحبش نوصل له ولا خاطر je veux pas refaire ولا نعمل حاجات اللي هما كومن معناتها في تونس. جوار يمشي يعمل شهر ويروح باغ اكزومبل، اونترونور يمشي يعمل شهرين في بلاصه ويروح. في الحكايه ما نحبش نعمل هكا ومانيش هكايا انا معناتها. توا ليا من 2004 خرجت من تونس وجي مسي تروفي معناتها في البان نتاعي، فهمت. العباد يقول لي شبيك وكيفاش مانيش انجليزي، راني معناتها عندي دي كاركتيرستيك. فما دي كاركتيرستيك انا عندي انا معناتها ايني، وفما دي كاركتيرستيك بدلتهم على خاطر جو ريزون وجو فيزيون وجو بلانيفي ونعمل استراتيجيه. جوستومون راضي في لي شوا اللي تاخذ فيهم، خاطر ديما لي شوا نتاع راضي نحسوهم ما يختارش الحل السهل، وقت اللي هو يتسمى كبر في العمر وقال لك امبوسيبل باش ينجح في الانجلتير، يخرج للانجلتير وينجح ويفي كارير. وقت اللي كمل كارير وعمل اسم في الانجلتير ولا ريسبكتي، دونك الشومان سهل هو يرجع لتونس والناس الكل تقول رادي جاي ولو شومان سهل باش يرجع يراني تونس مصر الجزائر حاجه سهلين. ليه يقعد يراني في اليو موان 23 في ساوثامبتون؟ رادي كيفاش تاخذ الشوا نتاعك؟
معناها شنو العوامل اللي تاخذ؟ اسكو تمشي بالانتويسيون، اسكو تمشي بالاناليز، كيفاش راضي ياخذ لي شوا نتاعو؟ لا ما نمشيش بالانتويسيون، نمشي عندنا كلمة نقولوها نحن في الخدمة برشا control the controllable، معناتها الحاجات اللي أنا كنترول فيهم هذوكم اللي نبازي عليهم الشوا متاعي، وبيان سور ونخطط بارابور لوبجيكتيف. دونك ناخذ كي نبدا جو كي نبدا نحضر في ديسيزيون ولا نحضر في بلان، نشوف الحكايه نتاعي نشوفها من لي كوتي الكل سالم، ما نشوفهاش من جوست من اللي مقابلني انا او لا il va pas réussir 27 ans خرج 28 ans اوتوماتيكمون في تونس 28 ans فان كارير. فهمت كيفاش؟ دونك ماشي لانجلتير فاش تحكي باش يعمل روبلاسون ويروح هكاش، باش ياخذ شويه فلوس ويروح. على فكره انا ما مشيتش على خاطر فلوس من الاول، مشيت على خاطر نحب نلعب في الانجلتير. وهذه لا ديفيرونس، وهذه لا ديفيرونس. جيتي توجور معناتها انفلونسي بالبريمير ليغ. قبل بولتون جاتني وست هام تحت من البريمير ليغ ما مشيتش. فهمت كي تحت من البريمير ليغ وست هام ما مشيتش، دونك قعدت نستنى. بون اونتر طون جاتني المانيا، جاتني قطر. في مخك البريمير ليغ ما مشيتنيش. لي بريمير ليغ سيتي ان غاف. دونك جي سويفي مون غاف على باز، حاجه نجم نمسها، نعرف الغاف نتاعي شنو نجم نمسو كونترولي. دونك نجم نمسو. كي تقعد تخمل وتبلانيفي الغاف نتاعك تفهم اللي فيزابل ولا لا. كي تبدا تحكي على حاجه غاف ماهيش فيزابل، دونك اختارك موش غاف. دونك نجم يكون فانتازم ولا حاجه. اما كي تحكي على غاف وتلقى روحك بوسيبل. ملي كيما قلت لك كي تدور وتشوف من كوتي الكل، زاد ما تشوفش من كوتي واحد برك. مثلا عندي الفيزيك نتاع الانجلتير، اي الفيزيك وحده ما يكفيش. اسكو عندك المونتاليتي اللي تخليك تتادابت في الانجلتير، خاطر الانجلتير سان بي تري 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 ديفيسيل. العباد اول نهار دخلت الفيستير سالم نسلم وصباخير الاولاد، فهمتوا ولا يغزروا لي هيك شكون هذا؟ لا مش حكايه شكون، يعرفوني نوفو جوار، مش بيسلم علينا، مش بيقول لنا صباح الخير. ندخل انا الاولاني الفيستير يدخلوا ما يغزرلكش جمله، ما يقولكش حتى صباح الخير، ما يكلمكش. وقت اللي انا جاي من تونس من اسبيرونس، المونتاليتي نتاعي نتاع الجوارات في الاسبيرونس عباره على فاميليا. كنا نشوفوا بعضنا اكثر من فاميلياتنا، نعرفوا على بعضنا معناتها حاجات اكثر من فاميلياتنا. دونك المونتاليتي تتبدل، اللغه تتبدل، الماكله تتبدل، اوكي، الطقس حاله. فهمتني؟ الطقس ديبريسيف. انا مرتي الشهرين الاولانيين عملنا ديبرسيون من الطقس، الطبيب عطانا هذاك اليو في، عرفتهم ليزاباغي نحطوهم في البريكفاست، نغزروا لبعضنا في البريكفاست نضحكوا. مرتي قالت لي سي بون باش نمشي لازمني نعمل ضربات في تونس وقت حال صيف في اوت، في طنبق الجو في تونس. دونك هذوما الحاجات tu dois sacrifier و tu dois être prêt باش تعملهم. هذوما وقت تبدا بلاني لازمك تعرفهم. هذاك علاش الريشيرش نتاعك وقت تبدا تبلانيفي في البروغرام تاعك اللي تري امبورطون. تتكلم مع عباد، تدخل توا عندك الجوجل وعندك برشا حاجات، تدخل تشوف تلوج، تعمل الريشيرش نتاعك، ومن بعد تشوف روحك اسكو انت تنجم تعمل حاجات هذوما ولا. فهمت كيفاش؟ اسكو فيزابل ولا دي زيتاب هذوما باش توصل للوبجيكتيف نتاعك. لي زيتاب تنجم تعملهم ولا. دونك وتعطي من بعدها هي تعطي تايم لاين، معناتها تعطي وقت. مثلا تقول انا في 5 سنين، نحب جو فو معناتها نوصل لبلاصه نونتامي ولا نعمل لو ريف هذايا. اسكو تي بري دو ساكريفي 5 سنين ولا لا؟ بوتيتر اي بوتيتر لا. تشوف اسكو تنجم تعمل في 3 سنين، اسكو سي فيزابل ولا. تشوف تنجم تعملوا غدوه ولا بعد غدوه، اسكو سي فيزابل ولا. هذوما كلهم تابعين البلانيفيكاسيون. فهمت؟ وذوما وقد ما تدخل عباد معاك كو تو تراست، معناتها كو تو عندك في كونفيونس، قد ما نجم يعاونوك في الاوبجيكتيف نتاعك. انا بوتيتر كي نرجع نعمل لوتو كريتيك نتاعي البريود الاخرانيه، بوتيتر في الانجلتير حاجه ما نجم ما عملتهاش برشا، هي ما دخلتش عباد وجي با في كونفيونس بوكو معناتها العباد. هي اللي هي
كانت نجم تعاوني اكثر، عاونك. فهمت كيفاش. دونك انا تو في في البيهيفير نتاعي جاجوت زيد معناتها حاجات. ابدا من الفاميليا وانت ماشي. دونك سي تري امبورطون هذوما. ومن بعد كي تعمل يبدا عندك البلان نتاعك مسطر في ورقه وستيلو، فهمت كيفاش. يفو اتوندر aux surprises. Il faut être prêt aux surprises. معناتها هذاك علاش انا كي نعمل بلان نعمل 3 بلان، نعمل A و B و C. ساعة سالم السي هو اللي يمشي معاه، ساعة سي هو الA. فهمتني. اما il faut avoir la réactivité باش كي تجي سي نراها وننقز عليه. بيان سور انت كي تبدا تمشي في الطريق ماك باش تلقى معناتها مساحه مسيبه قدامك. دونك ما نعرفش اسكو في تونس ما تعلمناهمش في القرايه، ما علموناش كومون بلانيفي. انا بنتي وقت كي مشيت لانجلتير من نهار الاولاني عطاها ورقه وستيلو، قالوا لها تو دوا بلانيفي سورتي مع فاميليا نتاعك باش تمشي للجاردن ولا واحد. معناتها عملوا لها واحد، فهمت كيفاش. عملوا لها توت ان بلان وتولي تبلاني دبوزه ماء السناك كذا كذا تمام. دونك معناتها حاجه من الحاجات اللي نقصتنا. وموا في الجينيراسيون تاعنا ما نعرفش توا لي جينيراسيون لي جون في تونس اسكو علموهم كومون يي بوف بلانيفيي حتى لي بتيت شوز لو جور او جور، فهمت. علموهمش كومون معناتها اتر لا استراتيجي. مش كي يوصل لليونيفرسيتي ولا يوصلوا مخر وقتها ماخر سي ترو تار. انت تعلم باش تعلم لي جين لو في نتاع لي جون، باش تعلم معناتها كومون كومونيكي، الفاسون دو كومونيكي من الصغار. تبدا بلي بتيت شوز معناتها حاجات صغيرات بفاسون بيز. الحاجه باهيه في الانجليز عندهم اللي هما الفاسون تاعهم ديما ضحك ولعب، اما يوصل لك الميساج. دونك كما قلت لك معناتها نحن في تونس on peut c'est sûr qu'on peut معناتها changer ça. وكما قلت لك انا عندي حاجات منظومه انا دو ناتور وعندي شويه باز كولتوريل وإديوكاتيف. دونك لقيت روحي في انجلترا انجاجي وتعلمت برشا حاجات. شكون الليدر اللي راضي il s'inspire منه، ولا اللي راضي يراه اللي هو كسوسوا في الكوره ولا حتى في البوليتيك ولا اون بيرسوناليتي ولا بيرسوناج اللي راضي كي راه il s'inspire منه؟ ما عنديش une référence directe. انا مش suis pas le genre نتاع العباد اللي يقول لك انا je suis très influencé بكالكان واحد. الاسبيريشن نتاعي من ملتي معناتها واحد، فهمت، ملتي بيبل، فهمتني. الحاجه اللي وليت نعمل فيها برشا هي نطلع ياسر، نقرا برشا، نقرا كتب، نقرا دي بيوغرافي، كل واحد ناخذ منه حاجه، كسوا في الفوتبول، كسوا في الفوتبول ولا حتى في الفوت باغ اكزومبل. شكون هو يا عندي شويه انفلونس من لي كوتش اللي خدمت معاهم معناتها ديريكت. الحقيقه معناتها شاك انترينور باغ اكزومبل يجينا في ساوثامبتون نتعلم منه برشا. ابدا من ألان بارديو اللي هو معروف ياسر في انجلترا، نايجل اتكنز، 5 كاركتير فابيلو، مش معروف ياسر، معروف هو في انجلترا اما au niveau en Europe ولا في العالم مش معروف ياسر. c'est quelqu'un de très positif et en plus c'est très approachable، معناتها تنجم تحكي معاه فاسيلمون. وموريسيو بوكيتشينيو تعلمت منه معناتها لو سونس كومون ترافاي ان جروب، كومون ترافاي في سيركل بيان ديفيني وبدي فالور بيان ديفيني وبدي دوموند معناتها بيان ديماندز معناتها بيان ديفيني. رونالد كومن تعلمت منه معناتها لي زوكازيون ولي مومون اللي قعدت نحكي معاه ونسال فيه وجاوبه très intéressant. نشوف les entraînements, ça m'a donné un élan.
الفاسون نتاعو الخدمه نتاعو تري انتريسونت اللي تري توتالمون ديفيرونت على العباد الاخرين ماهيش ماجيك راهي معناتها الحقيقه فهمت كيفاش مي اكثر واحد كيما انفلونسي تكتيكمون و بوتيت انا زاد راهو في اللي المومون اللي جا فيه انا في سيكل معناتها نتاع كونسونطري على هاو تو وين ذا جيم معناتها كيفاش تربح الماتش هو راد حوزن هوتل الاخراني اللي هو تو موجود في ساوثامبتون وقعدت معاه كيف كيف معناتها لاكسي اللي هو سورتو معناتها بالنسبه لي انا كرول نتاعي 23 لاكسي ديريكت معناتها البيرو نتاعي بجنب البيرو نتاعو نحكم نخدم معاهم معناتها في الغازون دونك سا ما دوني ان ايلون كبير ياسر فورميدابل هو كوم كوتش كوم معناتها هيد كوتش وكوم معناتها تكتيسيان وكوم معناتها بيرسون دونك سا ما انسبيري مع هذاك كما قلت لك معناتها عندي لاكسي ديريكت باش نكلم سام الدايز نسألوا في حاجات عندي لاكسي ديريكت باش نكلم كلود بيوال نسألوا حاجات دي زونترونور معناتها في اللي نيفو نتاع الشامبيونشيب اللي هما قراو معايا في اليو اف اي برو لايسنس ولا في اليو اف اي اي ولا في دي كورسز عملناهم كيما ليج مانجرز اسوسيشن هذيا تعمل ان كورس للي مانجر تقريك تعمل لك ريسيكلاج تسبورتيك تعمل لك دي كورس نتاع يونيفرسيتي اذا تحب نتاع سبيسياليتي تحب سيونس فيزيك فهمت كيفاش اقرا بركه سي سيور وهما يخلصوا عليك دونك هذوما حاجات اللي ناقصين وعاونوني برشا الحقيقه منها يعاونوك معناتها باش يعطيك اون باز كيما قلت لك باز نتاع اكسبرتيز ويعطيك باز نتاع نتورك نتاع عباد تنجم ترجع لهم في اي وقت مع هذاك معناتها جيتي سو منتورينغ نتاع لازريد اللي هو معناتها سي لو دايركتور نتاع فوتبول في ساوثامبتون دايركتور معناتها النيفو نتاعو كبير ياسر اما الاكسبيريونس اللي عنده في الاديوكاسيون نتاع الكوتشينغ اديوكاسيون كبير ياسر هو ومارتن هونتر كيف كيف تلاها بيا ديريكتومون معناتها مرته تحكي مع مرتي وانا نحكي معاه معناتها الزوز يعاونوا فينا دونك سيتي واحد وهو عاوني سيغ تيران والبرا نتاع عاوني لي زابي سي نتاع لي زونترينمون عاوني لي زابي سي كومون كومونيكي لي جوار كومون كومونيكي افيك لي جوار عاوني كل شيء معناتها 6 سنين ولا 7 سنين هو اللي تولي جور ولازريد من فوق اللي هو توا ولا معناتها اف اي تكنيكال دايركتور معناتها عمل معناتها خرجوه من ساوثامبتون مشى شد معناتها رول ما اكبر اللي هي بالكره الكل في انجلترا دونك هذوما عباد اللي تعلمت منهم برشا الحمد لله وليت معناتها اوتوماتيكمون تحطني سيغ تيران نجم نعمل لك تحب انت ونوصل لك تحب انت اما اكثر حاجه اللي انا تعلمتها من تونس هي حب الانتصار فهمت لونفي والفولونتي والواحد الانتصار تعلمتها في الاسبيرونس سورتو الاسبيرونس معناتها العوام اللي عديتهم في الاسبيرونس ربح العباد تحكي على بوليتيكمون اللي يمشي بوبو كذا خليهم يحكيوا شي يحبوا انا نعرف كيفاش كنا قبل في لوتيل دو بارك نعرف كيفاش كنا قبل كي نقعدوا نحبوا نربحوا ماتش كومون سو سور باس على خاطر الحكايه ماهيش نتاع اربيتر ونتاع واحد الحكايه نتاع نحبوا نربحوا البونوس نتاع الماتش نحبوا نوصلوا نربحوا معناتها الشامبيونا ونربحوا الكوب دافريك باش ناخذوا البونوس نتاع وتعرف العباد قبل قداش توا برشا جوالات معناتها نتاع ليسبيرونس فينانسيرمون كيفاش سي تري امبورطون بالنسبه لنا دونك مشيت نحب نربح مشيت نحب معناتها نوصل والحمد لله معناتها نعمل الماكسيموم بوسيبل باش نرجع للكيستيون تاعك j'ai jamais été معناتها inspired by one person اما un collectif qui me donne un élan فهمت كيفاش bien sûr نقرا على مورينيو نقرا على غوارديولا je les respecte je vois ce qu'ils font مي الميديا قاعده ساعه تزيد فيه فما عباد تعمل في حاجات ما اكبر نسالك سؤال تو
كان نحطوا جوارديولا في ساوثهامبتون يغيسي، كان نحطوا جوارديولا في واتفورد اللي هما بدوا 3 انترينورات توا يغيسي. ما نعرفش بوتيتر بوسيبل. نحطوا مورينيو في ويست برومويتش. اسكو يغيسي ما نعرفش. فما عباد تقول لك هذوكم النيفو نتاعهم هما ويسون ايزون بروفي اللي هما معناتها في النيفو هذاك سي دي ميور بوتيتر. مثلا كي تحطني انا مع ريال مدريد، كي تحطني انا مع جوارات ريال مدريد، اسكو جو بو مون سورتير باش نجم نموتيفيهم ونجم بوتيتر نو، على خاطر يقول لي شكونك انت. اما ما تنساش اللي معناتها لازم عندك لي زاتو نتاع المان مانجمنت، على خاطر في النيفو هذاك لازمك تكون كونسيون لي جوار. ما نجمش نزيدوا حتى شيء في الكاليتي تكنيك وفي الواحد، مش نجم نزيدوا تحطوا مانج. اي هاو تو مانج، تحطوا الاز يقول لي خدمتك انت معناتها كيفاش موتيفي، تحط العبد الاز معناتها قد ما تعرف عليه انفورماسيون على فاميلته، على الباك جراوند نتاعو، على كومون الريزون، قد ما تعطي معناتها روحك opportunité de réussir comme coach. وهذا اللي شفته انا حتى لي زونترونور اللي عاشرتهم في كلوب تاع ساوثهامبتون، اللي عنده لاسبي نتاع المان مانجمنت هو اللي ريوسي. Par exemple, Claude Puel, c'est parmi les entraîneurs, les grands entraîneurs في فرنسا. Il n'a pas réussi في l'Angleterre. علاش؟ parce qu'il était fermé. ونقولوا نمشي له نحكي معاه نقولوا تي فيرمي معناتها يفو وساوثهامبتون معناتها سورتو ساوثهامبتون معناتها ساوثهامبتون البيبان محلوله، البيبان كل محلوله على بعضها لازم تدخلوا. دونك سي تري امبورطون المانجمنت. اللي كنا نحكي فيه في المانجمنت شويه ليدر، معناها في الكوتشينج you are leading people، معناها ما تنجمش تهرب من الحكايه. دونك you have to inspire others، يلزمك تموتيفيهم وقت اللي لازمك تموتيفيهم، يلزمك تكون قدوه ليهم. وفما بليزيور تيب دو ليدر، معناها فما شكون فما دي زونترينور اللي تلقاهم دايم امبوز معناها ريسبكت ولا ديسيبلين معينه، تاك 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 اللعب لي. فما دي زونترينور اللي they are كيما توتشيل اللي يرمي في البي اس جي، تراه ديما يعنق في الشوارات وتراه افكتيف. راضي شنو راضي؟ خاطر نحن ما ريناكش تريني، هذيك الحاجه اللي نقصدنا توا. انا نرى فيك نتبع فيك، نرى فيك شويه تصاور، نرى فيك ياسر حسب ما فهمت، نرى فيك ياسر ان ديتيلز، نرى من العينين نتاعك فما تصويره ولا زوزه كلي بالملي ترى في الواحد. اما how راضي you are managing others، how you can inspire others، كيفاش راضي كليدر وين يرى روحه؟ قبل ما تكون ليدر جو بونس معناتها تري امبورطون لازم تعرف روحك شكونك انت ساعه. فهمت شكونك انت وشنو هما لي فالور نتاعك وشنو هو النيغوشيبل والنيغوشيبل. تري امبورطون معناتها شنو اللي تقبلوا وشنو ما تقبلوش. لازمك توصلوا للملاعبيه واللاعبيه والستاف لازم يفهموا هذا باش انت تنجم معناتها تبرفورمي كوم ليدر. اوتوماتيكمون معناتها تولي البرفورمانس تمسهم هما وترجع لك انت البوزيتيف. كان انت البرفورمانس تاعك خايبه توصل لهم هما بالخايب، ترجع لك انت نيجاتيف وتضرك اون فان كونت، خاطر انت ليدر وانت ريسبونسابل. دونك بالنسبه لي انا اول حاجه لازم تعرف روحك انت شنو هما البيهيفير نتاعك وشنو هما سترينث والويكنسز نتاعك، شنو هما الحاجات القويين. انا بار اكزومبل الحاجه اللي هي سترينث ثم ويكنس ان ميم طون هي الجاباري نتاعي. كيفاش ترى كي ندخل الروم فيستير ولا ندخل الميتينغ روم امبوزون، لي بريزونس نتاعي امبوزونت ناتوريلمون. هذا حاجه بوزيتيف. اما نيجاتيف زاد. علاش نيجاتيف؟ خاطر كان تمشي تدخل بالفورس نتاعي وبالانجاجمون نتاعي ومتغشش ونبدا نعمل هكايا، العباد تفجع مني تخاف يقول لك فخت راسي واضرب. دونك انت ما تحبش عباد تخاف منك، تحب عباد ترسبوندي وتسمع، سورتو تسمع شنو تحب توصل انت. دونك تري امبورطون لازم ديما نعس على روحي فاش نحكي وكيفاش نحكي. سورتو كيفاش لازمك عقل معناتها هزاني الدين وهكا وتحكي كي كيما التوانسه. خاطر نحكي انا الميديتيرانيان جينيرالمون نحبوا نحكي ياسر باليدين. دونك تحب تديك الماكسيموم بوسيبل، بتاتر تفكسي روحك معناتها في بوزيسيون معينه
بطبيعتك انت tu vas couvrir toute la salle على خاطر الصوت مش لازم تعيط معناها. فوالا الجاباري نتاعك ديجا تكفي. فهمت؟ العباد elle va faire attention directement. ومن بعد الفاسون اللي باش تحكي بها التونز كيفاش تحكي بها. فهمت؟ ومن بعد الشوا نتاع الوردز والشوا نتاع الميساج تري امبورطون. معناتها انت دونك لازم تحضر. انا معناتها قبل ما ندخل الفيستير نحضر ايش نحكي، قبل ما نعطي الفيدباك نتاع لونترينمون نحضر ايش نحكي. اسكو جو بو ريليي معناتها بالاوبجيكتيف الاولاني نتاع لونترينمون، ولا نمشي ولا نبدل الفيدباك. اسكو باش نوري اسكو الفيدباك نتاعي باش يكون كيو ان اي معناتها قاعد ديسكفري، معناتها تسال باش هما يجاوبوك وتقديهم للريبونس، ولا تعمل لهم ديمو ديمو توريهم كيفاش، ولا ووك ثرو معناتها توكيم ثرو، ولا فيديو ولا كوميونيكاسيون. دونك هما كلهم تري امبورطون. سالم سامحني. دونك تري امبورطون. لازمك تعرف روحك ايش تحب ايش عندك. الليدرشيب نتاعي بيست على البيبل. فهمت؟ معناتها البيبل اورينتيتد. انا ماني شكلي مانجمنت مسكر على روحي باب ونعمل تك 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 ونخمم كذا كذا ومن بعد اللي نطلع به انا نقول سي بون الناس الكل طبقوا لي يدي. فما برشا ليدرز هكاك. الديفولت نتاع الليدرشيب هذيك العباد ساعه ماهيش موافقتك في الديسيجن نتاعك. دونك العباد elle est pas obligée de te suivre. Donc si l'abed elle est pas obligée de te suivre, ils seront contre toi et surtout ils vont pas s'engager à 100% le leadership نتاعك. دونك انا بالنسبه لي انا من مش خاطرني انا هكاك من احسن الليدرشيب ولازمك تكون فليكسيبل فيها. هي معناتها tu dois influencer les gens من داخل. معناتها يلزم الاكت نتاع العباد اللي دايرين بيك يخرج من داخل. يلزمك هذاك علاش يلزمك تعرف العباد الباك جراوند نتاع العباد نتاعك. يلزمك باش يخرج من داخل يلزمك تمسهم من داخل. اكزاكتلي لازم من داخل. انا لازمني نعرف سالم شنو هو الدرايفرز نتاعو، شنو هو اللي موتيفي سالم باش نجم الانفلونسي. نقول له سالم كي نعرف انا سالم مثلا يعمل فيه فاميلته، نقول له يا سالم راهو انا باش نربحوا على خاطر نحن زوز باش نربحوا، انت باش تربح باش توكل فاميلتك وانا باش نربح بار اكزومبل باش نعمل هكا. اما رحنا عندنا لو ميم اوبجيكتيف لازمنا نربحوا لي زوز. دونك لازمك تبعني. دونك شنو هو تولي لانفلونس يولي لوبجيكتيف وين انت تربح وانا نربح. فهمت كيفاش؟ donc et chacun tu dois s'adapter à sa façon, مش à sa façon à ses drivers معناتها ses beliefs. فهمت؟ values. donc ses values of course. فهمت؟ وفما النيغوشيبل. فما النيغوشيبل اللي هما values ولا مش value نتاعك لازمك تتبع. انت قبلت باش تخدم معانا بار اكزومبل هذوما لي ليني دو كوندويت لازمك تتبعهم. لي ليني بار اكزومبل لو ريسبي. ريسبي ما فيش نيغوسياسيون. يلزمك تريسبكتيني حتى انت كونتري انا في اي حاجه يلزمك تريسبكتي. اوكي. فما شاك كومباني ولا شاك اورغانيزاسيون عندهم دي فالور. فما لا كوميونيكاسيون افكتيف كوميونيكيشن ولا كوميونيكيشن. فهمت؟ الكوميونيكاسيون هي مش معناتها تقابلت سالم كلمته قلت له راه هكا باش نقدو هكا الحاجه. نو سو دو اتر فورمال سو دو اتر انفلونشال معناتها سو دو اتر اكسبليكاسيون. دونك هذوما كلهم حاجات اللي في الليدرشيب نتاعي. سور تيران كيف معناتها شوي تري ميتيكولو شوي تري ديتيلد معناتها نعطي بوكو دي ديتاي كوليكتيف اي انديفيدويل. سبورتيف از ويل معناتها جو سبورت لي جوار اللي نحس بيه ناقص في حاجه نجبدوا على جنب ونخدموا معاهم نعمل لهم بلان نتاعهم نعمل لهم انديفيدوال معناتها ديفلوبمنت بلان على 6 جمعة ولا 12 جمعة ولا على 6 ça dépend معناتها il faut toujours mettre un objectif ou timeline. العباد يذولي تتفرج شوية توا تفرجت في ساوثامبتون البريد الأخرانية وتفرج شوية في هارتفورد شوي تري أغريسيف ما نحبش الأدفيرسير معناتها يلعب كرة قدامنا دونك on détruit le jeu نتاع l'adversaire et on entame par des attaques ou des contre-attaques كان نحن ديب شوية. نلعب 3-5-2 الفافوري معناتها نتاعي نحب نربح دونك شو سوي استراتيجيك نحضر البلان بي نتاعي عندي 2-3 معناتها 2-3 دوتر شيما نجم نستعملهم
في 3-5-2 انيماسيون ديفيرونت. دونك هذوما هما حاجات واضح. اللي تكتيكمون 3-5-2 ولا 4-3-3 ونسمع عباد تحكي كذا كذا كلهم معناتها سي دي واحد لو بلوز امبورتون هو الجوارات الاندرستاندينغ نتاعهم والرياكسيون نتاعهم. هذا لي بلوز امبورتون معناتها انت حتى لونترينمون تاعنا لي بازي سور سا بازي على اندرستاندينغ والرياكشنز. رياكشن اتاك اند ديفندينغ معناتها اتاك ولا ديفونس. فهمت راضي سي بون حاضر ظهر لي. جوست يلزم تنشوفوا ساوثامبتون ولا ان شاء الله اون ايكيب هكا تصير حكايه ما نعرفوش كيفاش وكيفاش راضي تو فما مانجر ولا خاطر اللي نسمعوا فيه اللي يا بوكو دونترينور هما يدقوا البيبان هو يهزوا السي في ويبعثوا لي زيكيب باش يدقوا البيبان اون فيت باش يبدا انا راني نحب نرانيكم. فهمت كيف ماهوش شنو راضي في الامور هذيك. اي حاجه من الحاجات اللي نخدم عليها توا تري امبورطون نيتوركين و اون بلوس معناتها الكونيكسيون مع لي اجون elle est très importante. تحب ولا تاكل لي اجون سي او كي ترافاي معناتها behind the scenes كما نقولوا. دونك سي تري امبورطون. عندي دي اجون ديباربيي معناتها في كل القارات. ونساي معناتها لو جور اللي تجي opportunité اللي نشوف فيها راحتي وراحة فاميلتي لو بلوز امبورطون معناتها نتبعها ان شاء الله. راضي نتمنى لك بيان سور كل خير. نحن يلزمك تعرف اللي ديما وراك دي سبورترز توانسه برشا توانسه يحبوك برشا توانسه وانا منهم برشا توانسه يتبعوا فيك. دونك مسؤوليه رد بالك. دونك حتى كل مومون اللي هكا شويه فشله وشويه زعمه ماكش وحدك. لا فما عباد يحبوك. ان شاء الله يكون اول تونسي يراني في الفيرست ليج نشم فيها ان شاء الله تجي ان شاء الله تجي. لازم صبر انت راضي كما قلت. دونك ان شاء الله تجي راضي. ميرسي برشا اللي جيت بحثنا اليوم. عايشك سلام. سي ان بليزير. الصبر بيان سور لازمنا نصبروا. لو ترافاي اون ترافاي. كما قلت لك نحس عندي وينجز لي زال موجودين. ان شاء الله نلقى لابورتينيتي الاديكوات اللي تخليني جو ميكسبريم ونطلع الفوق. ونتمنى معناتها نشوفوا كو سوا ملاعبيه يلعبوا في الانجلتير توانسه على خاطر سي لو مومون بالنسبه لي انا تونس لازمنا نخموا على كيما شفت برشا برامج يحكيوا على محمد صلاح في تونسي ولا محرز تونسي. سي لو مومون جامي. عندنا كل شيء il faut mettre il faut planifier, il faut être plus stratégique, ou il faut mettre la main dans la main pour que tout le monde on soit sur la même direction, que ce soit une minorité ou la Tunis كاملة. le plus important تونس وحدة multi ethnicity كما نقولها و avancer. وانا je fais pas l'exception, mais niche différent. La seule chose اللي عملتها اللي j'étais correct par rapport à روحي معناتها عملت من داخل بقلبي. donc il faut être seulement واحد يعمل حاجة بقلبه ويقبل لي تشالنج وكهو. فهمت. وخويا يعطيك الصحة انت معناتها كونتينيو في اللي تعمل فيه. ان شاء الله معناتها الكلام يوصل وان شاء الله نشوفوا معناتها عباد كيفك انت qui toujours passe le message. Très important, il faut passer le message, surtout في الميديا.